مرحبا يا اصدقاء، معكم عبد الله من قناه فيوتيك. اليوم ان شاء الله سنقوم بانبوكسين لشاومي ريدمي نوت 8 برو. سنقوم فقط بفتح العلبه والتعرف على ما بداخلها. اما المراجعه الكامله ستكون ان شاء الله بعد شهر من الاستخدام. ستكون تجربه مستخدم حقيقي للهاتف، لذلك ساشارككم بجميع المميزات والعيوب. فقط اشتركوا في القناه ان لم تكونوا كذلك، وفعلوا الجرس ليصلكم الفيديو فورا وأراكم في الفيديو القادم.